راني خير منك باش نوريك couronne. من نور الدين الكحلاوي. انا number 1، وقت اللي تفوتني نقول لك انا number 2. فوزي بن قمره يتقاسم معك ربي ال marché. ما نجمش يخلط عليا، ربي يعينه صاحبي ويخدم، اما انا فت مشيت palier اخرى راهو انا هادي. العنود هو اسم المستعار للفنانة الوحيدة اللي قبلت تغني للقذافي وقت الثورة الليبية الله يرحمه. العنود هي الفنانة الملثمة وما يعرفها حتى واحد لليوم. العنود هي الفنانة التونسية صافي سعد اللي قاعدة بحذاك واللي موجودة في التصويرة هذه هاتي ملثمة. ضحى العريبي رقم واحد بالارقام، اول مرة في تلفزه تونسيه. اول مرة. مش غريب؟ انا ما نحبش. طفله صغيرة في جابس، شنو قرات؟ قريت حتى لل neuvième. قداش معدل؟ 3. خدمت في ال pâtisserie، قداش كنت تخلص؟ 200 دينار. اكثر مرة دخلت منها فلوس في التيك توك قداش؟ في ساعة 20 مليون. انا مانيش rappeuse، انا مغنيه، نعمل في style، في برشا ستيلات معينين. انت تعرف تشطح مزوده؟ هاي انت تشوف وتقرر. يتدعثر يقول سمير وصيف يا ولدي سيبني واخطاني، اخدم على روحك ربي يعاونك. خاطيني خويا، انا العمر جبت ولا دعثرت، كان ما جيتش نقلق، كان ما جيتش انا خير ما يتحكيش عليا. مشيت لافتتاح مقهى، الاجر 11000 دولار اللي حكيت عليه الصحافة الليبية. لا غلطين اكثر، خديت تليفون انا cadeau 14، راجلي خويا كادوات، l'hôtel تعبى بالكادوات، تعبى باللي تتصور في بالك الكل، كادوات غاليين ذهب. معناتها تفرجت في كاس العالم، سكنوك طيارتك هداياك و50000 دولار. ماذا بيك راك في بلاصتي. فما اخبار خرجت ايناس تعيش قصة حب مع اللاعب حنبعل المجبري. 9 مارس 22 توقفت. توقفت. مشيت تبحث في القضية نتاع نور شيبة. كنت على علاقة بفنان تونسي معروف، بعد عام ونص تكتشف اللي هو خاطب واحدة اخرى، تمشي له للدار وتقول له اختار يا انا يا هي. شنو قالك وقتها؟ يا حبيبي يا قال لك هي تهز روحك وتمشي للطبيب وتحط روحك في موقف 50% تعيش 50% تموت. قلت له 50-50، انا عايش كيما انا نحب يا بسليم. كيفاش المرأة التونسية تمشي بكرامتها للأردن باش تخطب سيميكس؟ لا انا مشيتش نخطب. جاب لي bouquet نوار نتاع خطبه، راني نغزر له مازلت مصدومة ونعمل non sérieux dans une caméra cachée c'est pas possible. وصل حتى القاوين نسكن تحت داري. ادم الطاوس هو ولد اختك. انا مع الجمعية ما نفهم حتى شيء، راهو سي ولد اختي سوى غيره سوى حتى ولدي، مع ال club ما نفهم حتى شيء يا ولدي. لو ادم يقول لك يا خالي راني باش نمشي مع الترجي الرياضي التونسي جاني عقد احتراف. تعرف انه امك فنانة؟ اي. انت تحب تولي فنانة؟ لا نحب نولي حجامة. قالت لنا انستي ارسموا عبد مشهور. اي. يا اخي رسمت لي راحة، قلت لها حد ما يعرفك. جيت العاصمة خدمت في ريستورانات باش نعيش أحسن عيشة. خدمت بوجيعة. أي بنتي ما عاشتش معايا، مع مرة جمعة تعيش عند أمي معناها. هاك مأساة أنت. ما عاشتش معايا بالكل. ما فيني شيء، ما تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:45 على قناة الحوار التونسي. حبيبي.